مزيانه حيت كتعرف لا كولتور اللي ديال بلادك، كتعرف على ناس جدد، وتعرف ليكونومي حتى هي ديال بلادك. يعني شي حاجه مزيانه. سا ديبون ما كاينش بزاف العنصريه على حساب كل واحد مع من كتلاقى. يعني كاينين شي واحد اللي كيكونوا عنصريين، وكاينين حتى شي واحدين اللي ما كيكونوش، يعني عارفينك بانك جاي باش تقرا ولا جاي باش تخدم، يعني كيتفاهموا معاك. ولكن غير ما دير شي حاجه اللي ماشي حتى لهيه. يعني الا مشيتي انت درتي شي حاجه ماشي حتى لهيه، كيجمعوا كلشي كيقولوا كلشي بحال بحال. هي نورمالمون ماشي كل واحد والطبع ديالو، كل واحد والشكل ديالو. C'est la première fois, Hana Mahroudine, je remercie encore le ministère du Maroc de nous avoir invités. C'est la première fois que je participe à une édition de l'Université d'hiver et c'est très plaisant. Je m'y bzaf le hal parce qu'on découvre beaucoup de gens du Maroc à travers le monde. Ça nous permet de reconsolider les liens avec le Maroc et c'est hyper important pour les jeunes de notre génération. هذه l'expérience اللي جينا ليها on rencontre les Marocains à travers le monde. دابا تعرفت مع لي جون من ايطالي، من فرنسا، بلجيك، ومين كنهضروا على لو سيستيم باغ اكزومبل تاع القرايه لهيها سي تري ديفيرون. كنتعلموا دابا انا باغ اكزومبل انا باك بلس 2 وانا ما عندناش الباك تما، سي دونك هاي سكول le cégep et après l'université. Puis d'abord quand je suis on a tous des expériences différentes ou quand on se rassemble sur la même place ou quand le système politique le Maroc, l'économie, c'est tous, on va pas tous partir avec une connaissance générale et une connaissance politique sur notre propre pays, parce qu'au Canada, je n'apprends pas nécessairement sur le pays d'Eli. Et c'est une bonne expérience. Je vais partir avec un sac de knowledge, de connaissances sur mon propre pays. Qu'il manque de connaissances sur les problèmes, qu'il manque d'action par les pays musulmans. Donc je trouve que les pays musulmans, ils devraient s'associer ensemble pour aider donc, les pays de la Syrie ou Palestine. Les problèmes, c'est important parce que c'est nos frères et sœurs, c'est des musulmans, ça. Le Canada ou les États-Unis, mais si le problème d'Yaloum, le Maroc, la Tunisie, tout, c'est des pays qui devraient aller aider donc, les problèmes. Il y a un manque d'aide. Quand j'ai j'étais à Tsif ou j'étais à 2018, j'ai juste marat aussi. Quand j'ai dit, il faut venir à notre pays, sinon من كيقول لك جايه من المغرب ومشي كتمشي ليه كنقول لا il faut aller souvent, c'est notre pays, c'est notre nationalité, c'est notre fierté. ديما مغرب. هذا العام تعطات لي الفرصه باش نشارك في الجوله الثالثه ديال وينتر يونيفرسيتي. قلت بانها فرصه حيت كنحس براسي محظوظه بزاف باش نشارك هنايا، باش نتعرف على دي ستوديو بحالي جايين من بلدان اخرى بحالي الاسبان، ايطاليا، كندا ايتترا. ايضا باش نتعرف اكثر على الثقافه المغربيه، كيف داير سيستم ديال القرايه هنايا في المغرب، باش نشوفوا باللي ما كاينش الاختلاف بزاف بين لوروب وبين المغرب. حتى هنايا عندهم لي بورس، سكولارشيبس، عندهم بزاف الحوايج باللي حنا ما كناش عارفين باللي موجودين هنا في المغرب. كي ملي كنت صغيره كنت كنجي كل صيف هنا في المغرب. ديجا انا من جديده من حدا الدار البيضاء، ولكن هذه 3 سنين ما جيت المغرب. اخر مره جيت للصحراء، تعرفت عليها اكثر. ايضا فاش مشيت الصحراء تعطات لي الفرصه باش نعرف الموروكان فيزيون على القضيه الوطنيه، وكنظن باللي هذا الاديشن غادي تعطي لي نفس الفرصه باش نعرف كيف دايره النظره ديال هنا المغرب، حيت مختلفه على النظره اللي كيعطيونا في الاسبان. الا تعطات لي الفرصه نرجع، عجبتني بزاف الاخوين، يعني تنظيم زوين. لي زيتوديو ما شفتهم في اليونيفرسيتي، عندهم كاع ليسباس فين يقراو، دي زاكتيفيتي، بزاف الحوايج. جيت لهنا ما كانش عندي برشا معلوم. بون هما بعثونا البروغرام، انا ما كانتش ليدي ياسر واضحه بالنسبه لي شنو باش يصير بالضبط، شنو باش نعمل.
جيت لهنا ديجا من الطياره بديت نتعرف على عباد من تونس، توا اصحابي بالكدا. جيت لهنا نلقى عباد من بلدان مختلفه، من اسبانيا، من ايطاليا، everywhere. كل واحد عنده mixed culture. اما كي جينا تجمعنا حاجه بركه اللي احنا كلنا مغاربه. we have one language معناها نحكيو بها لهنا اللي هي العربيه. انا ما نحكيش برشا مغربي، اما هما يحكيو مغربي بالكدا بيسكو يجي برشا. انا هذه ثاني مره نجي فيها مع ليفينمون هذا. ثاني مره نجي المغرب، هذه ثاني مره. انت جيت المره الاولى وحدي مع ماي بيرنتس، وهذه ثاني مره مع ليفينمون. ما كانش قبل عندي برشا ايديا على المغرب بالكدا، اما كي جيت لهنا تعلمت برشا حاجات، تعرفت على ثقافات مختلفه. كل واحد فينا عنده اللهجه نتاعو منين جاي. واحد جاي من طنجه، معناتها اصله من طنجه، من اكادير، من بلايص مختلفه. كل واحد عنده زاد اللهجه نتاعو اللي يخليك تزيد معلومات ليك، تتعلم هذاك كيفاش يقول الكلمه هذيك، كيفاش ينطقها، تتعلم برشا حاجات. وكانت تجربة ياسر مزيانة، خلتنا نتعرفوا على برشا حاجات، على برشا ثقافات، على بعضنا، على المغرب أكثر حاجة، كيفاش هي، كيفاش عبادها محلاهم. ياسر يرحبوا بالعباد، واكسبيرينس ياسر مزيانة، وإن شاء الله تتعاود. هذه أول مرة غادي نشارك لها، حيت واحد صاحبتي اللي قالت لي ضروري تمشي حيت حاجه زوينه، وقلت نجرب حتى باش نعرف المغرب في جهه اخرى، ماشي بحال توريست جايه في الصيف، ولا بنشوف حتى لورغانيزاسيون كي دايره وافران ما عمري شفت، ونتعرف على الناس اخرين اللي جايين من دول اخرين، و كنهضروا كلنا بالعربيه. دونك حاجه اللي كتجمعنا هي العربيه، هو المغرب هو الاصل ديالنا. جيت هنايا باش نعرف اكثر حيت واخا كنشوف التلفزيون ولا كنشوفوا اي حاجه ما تقدريش تعرفي حاجه الا ما شفتيهاش. دونك قلت نجرب، وما غلطش زعما كان خاصني نديرها شحال هذه، حيت حاجه زوينه تري اورغانيزي، حاجه ما غاديش توقعيها وما ما تقدريش ديرها كل نهار في حياتك. دونك سي اون اوبورتونيتي تري غران اللي عندو هاد سيت اوبورتونيتي ديرها شارك ضروري سيغ زعما ديما الا قدرت، واخا الا ما كانش هاد لورغانيزاسيون نرجع حيت شفت بعينيا ونقدر نقول انا واش عجبني وما عجبنيش، وعجبني بزاف. دونك ضروري نرجع، ضروري في حياتي، وان شاء الله الا بغى الله ولادي يعرفوا زعما الاصل ديالهم. ما نقدروش واخا تزادينا في الطاليان ولا تزيدينا في شي بلايص اخرين، الاصل هو الاصل. واكثريه الا جيتي وشفتي بعينيك وحاجه كتعجبك ضروري دير عاوتاني. كنهضر بزاف على المغرب اكثر، حيت هذه حاجه ماشي حاجه ما كتوقعش كل نهار. دونك كتجي كتشوف هاد الشيء تري اورغانيزي، زعما زوين، كل حاجه منظمه في بلاصتها، كتقولي واو زعما ما كنتش عارفه بلي كاين هاد الشيء، زعما شي حوايج دايرين هكا. حيت حنا كنجيو اكثر في الصيف ما كنشاركوش في هاد الشيء. دونك الصيف كتمشي القيصريه، كتمشي شي بلاصه كتشوف هذاك شويه، ولكن ملي كتشوف بلي كاين زعما داكشي المنظم كتقول واو كثاريه. شاركت في وينتر يونيفرسيتي حيت شحال من واحد قال لي راه برنامج زوين وكتعلم فيه شحال من حاجه جديده، بحثت عليه ودفعت الطلب والحمد لله قبلوني. جيت لهنا صراحه رحبوا بينا مزيان، وتعلمنا شحال من حاجه جديده على المغرب، ثقافه المغرب. ديك الساعه مولفين كنجيو شهرين في المغرب، كتبقى غير الدور ما كتعلم والو. هنا صراحه الله واخا دازت يومين تعلمنا شحال من حاجه على المغرب، الثقافه والايكونومي ديالو، وعطاتنا حتى فرصه باش نتعرفوا على الناس اخرين. الحمد لله كاينين 9 دول حاضرين معنا في هذا وينتر يونيفرسيتي، ولاحظنا بان داكشي اللي كيعيشوه هما على برا في دول اخرين كنعيشوا حتى حنا في ايطالي، وتجمعنا كاملين في نفس الاصل هو المغرب. الحمد لله ديما كنجي، الحمد لله كل عام كنجي على الاقل شهر، كنزل في مراكش. ولا بد بالاخص من بعد هاد وينتر يونيفرسيتي شفت بان المغرب عنده ثقافه زوينه، وشحال من حاجه مازال ما عرفتهاش، اذا ان شاء الله غادي نبحث عليها ونقرا عليها ان شاء الله واحد النهار بحال والو ان شاء الله، حيت ناوي من هنا قدام ندير شي مشروع في المغرب ونرجع للمغرب نبقى نستقر فيه ان شاء الله.
شاركت اليوم في الدورة الثالثة تاع الوينتر يونيفرسيتي. الناس اللي قالوا لي عليها من قبيله شاركوا في الدورة الأولى والثانية هما اللي قالوا لي بأن لا اكسبيريونس تري مانيفيك، ولكن ملي كنت جايه انا ما كنتش عارفه فريمون شنو كنت غادي نتوقع. المهم ملي جيت لقيت بزاف تاع الناس مغاربتهم ولكن عايشين في مدن ثانيه في بلدان ثانيه، كاينين ناس جايين من ايطاليا من اسبانيا من المانيا، وحتى ناس مغاربه اللي عايشين في دول عربيه اخرى بحال تونس والجزائر. المهم واخا كنا مع بعضياتنا ماشي بحال لان كل واحد فينا كبر في دوله ديفيرون. الحاجه الاولى اللي كانت جمعتنا هي اللغه الدارجه. كنا بدينا نهضروا باللغه الدارجه، بدينا كنعرفوا بان تعجبنا بزاف الشعبي. هذا الشيء كل بسيط هو اللي خلانا نحسوا بان حنا واخا بعاد من البلاد ديالنا، واخا بعاد من بعضياتنا، حنا وطن واحد. والحاجه الزوينه اللي عجبتني اليوم هي بان ذكرونا بان واخا عايشين برا حنا مواطنين مغاربه وحنا مفتخرين بهذه الحاجه هذه. الا جاتني فرصه ثانيه نرجع للمغرب، لان ماشي على حسابي انا، على حساب ولادي، لان كانت ان شاء الله الا كون عندي شي ولاد، لان باش تكبر في واحد الدوله اللي كلها غريبه عليك كتحس ديما شويه انت بالغربه. ولكن الا كبرتي في بلادك هذا النقص هذا اللي هنا كاع ما تيكونش. اوف كورس في المغرب كاينين بزاف تاع الحوايج اللي خاصهم يتقادوا، شي حوايج بساط، ولكن في الاخر الوطن ديالنا ماشي خايب، والعيشه فيه ممكنه، ماشي شي حاجه امبوسيبل. ما تنساش تابونا في لاشين وتأكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.